بتستخدم تليفون سامسونج؟ اتفرج على الفيديو ده شكل اللوك سكرين او شكل قفل الشاشه اللي اغلب الناس متعوده عليه في الموبايلات السامسونج. ازاي تخليه شكله احترافي وتساعد نفسك وتقدر توصل لحاجات كتير بمنتهى السهوله؟ هتسحب من فوق وتدوس على علامه السيتنجز او الاعدادات هنا على اليمين، وتنزل لغايه ما تلاقي كلمه لوك سكرين وبالعربي اسمها قفل الشاشه. انا هترجم اهو كل حاجه بالعربي وبالانجليزي. دول الشكلين اللي اغلب الناس عارفاهم، لكن الشكل ده اكتر شكل الناس بتستخدمه في الموبايلات السامسونج. دي الخلفيه بتاعتك ودي الشاشه. هنا على اليمين ممكن تغير الكاميرا لما تدوس على المكان ده وتختار اي حاجه انت عايز توصل لها بسرعه. على الشمال هنا اغلبنا حاطط المكالمات وبرضه تقدر تغيرها بالطريقه دي، ودي معلومات معروفه. هنا حاجه اسمها كونتاكت انفورميشن او معلومات رقم التليفون بتاعت حد قريب منك. لو لا قدر الله حصل لك حاجه او التليفون ضاع منك، اي حد يقدر يتصل برقم التليفون اللي موجود هنا في الكونتاكت انفورميشن. لما تدوس عليه تكتب من هنا رقم تليفون حد قريب منك عشان الناس توصل لك من خلاله. هنا شكل الساعه، وهنا تقدر تغير، ما تحطش ساعه اصلا في المكان من خلال نو كلوك، تشيلها خالص بالشكل ده او تحطها بالشكل العادي المتعارف عليه، وتقدر تغير الاشكال بالطريقه دي وتغير كمان الالوان. بس اللذيذ بقى في الموضوع الجزئيه اللي تحت، ودي اللي اغلب الناس بتسالني عليها: تامر عايزين نخلي الاشعارات او النوتيفيكيشن تظهر لنا زي الايفون. من هنا هي بتظهر الاشعارات بالطريقه دي، او كده نشيلها خالص، او لو عملنا كده نقدر نخليها شكل الايفون بالظبط. وتقدر تتحكم كمان من هنا في الترانسبيرسي او السطوع بتاع الجزئيه دي. يعني بص كده بنخففها خالص وكده بنتقلها على قد ما نقدر. انت تختار الشكل اللي انت عايزه. كمان من نفس المكان ده تقدر من هنا تشغل حاجه اسمها هجري كالندر او التقويم الهجري. فلما تفعله بالشكل ده وتدوس هنا تقفل، وبعد كده تفتح الشاشة بالطريقة دي، هيظهر لك هنا التقويم الهجري تحت التقويم الميلادي. وطبعا التغييرات اللي انت هتعملها كلها هتبقى ظاهرة هنا في اللوك سكرين او في شاشة القفل. وطبعا كل الاختيارات اللي احنا حطيناها في شاشة القفل اللي على الشمال تقدر تحطها في الويدجتس هنا على اليمين. تختار مثلا المزيكا، الويذر اللي هو الطقس، تختار مثلا لو عندك جدول معين في اليوم يظهر لك بره بطريقه معينه. تقدر تتحكم في كل الكلام ده من الناحيه دي. فشوف بقى انت عايز تتحكم في شاشه القفل بطريقه عامله ازاي عشان يسهل عليك المهام اليوميه. بس بقى يا سيدي، وانا تامر، وفي الاخر ما تنساش تعمل سيف الفيديو، شير مع اصحابك، فولو عشان تشوف الحاجات الجديده.